يقول بوسقراط والحكيم سي علي بن سينا الأمراض كلها توقع منه. هنا وفي هذا المكان يعيش هذا الشخص صاحب 47 سنة بدائرة تلاغ ولاية سيدي بلعباس. تقمص شخصية كلينت إيستوود منذ صباه وتأثر به، فيخرج من بيته وهو يقلده في حركاته ومشيته واللباس الذي لا يتخلى عنه وحتى خفته. يدوخني هذا الإنسان هذا كبير. كلينت إيستوود أصبح مشهورا لدى سكان المدينة ومحبوبا. اللي قاعد نتبع كلينت إيستوود اللقطة تاع كي يدير وصوالح، هي قاعد نتبع انايا كي يدير زعما القش تاعه كي داير، كل نوع يدير حاجة. نبغي ندير لبسه قهويه ندير لبسه قهويه، نبغي ندير كسوه كحلة كسوه كحلة. هي قاعد ندير تقاليد. يدخل كلينت إيستوود في البار، يدخل في كلينت إيستوود في البار، عندها ضربه تاع البورتاي، يدخلها يدير ديك الضربة تاعها ويشعل. عنده 8 سنين ملي بدا يدير هاد الطريقة تاع الفن، يبغي كلينت إيستوود بزاف بزاف، يعرفوه كاع. حنا من دائرة تلاغ ولاية سيدي بلعباس ويبغوه كاع الناس، وما كانش اللي ما يقولش الاحسن وما يبغيهش كاع. لهنا ال village تاع تلاغ يبغيه، يبغي يدير la circulation في ال village، والناس كاع même les autorités locales عارفينه واش سيقطع. لا لا وليدي نهار زاد كي البوبون، ما نعرف الا خداوه بالعين ولا ضربوا دوك الناس. لحسن كلينت إيستوود يتيم الأبوين، يعيش في ظروف صعبة، يناشد السلطات المحلية لمساعدته. حلمه الوحيد أن يصبح ممثلا لتتحسن وضعيته المعيشية. عايش هنايا مسكين وتم تقريبا يتيم، وما هو لا marié لا والو لا. احنا ماذا بينا وكان نصيبوا البلدية تعاونه. الامنية تاعي راني نقول نتحقق نخدم فيلم، ماشي فيلم واحد، نخدم 7 فيلمات كيما نقولوا، 7 فيلمات يتبعوا كل واحد في واحد. شوفي خالتي نفهمك، بنك هذا راهو موش تاع سبيطار الاول، ثانيا عنده واحد الحية الله ينجينا ان شاء الله يقولوا لها البارانوياك، ثالثا يلفو تديه لولاد خيره يقطعوا له، عندك بيتيتر يديروا له زوج حبات تاع قمح في خيط ويعلقوا لهم هنا في ودنه. لحسن عين من الذين دأبوا في شخصيات سينمائية عشقوها، فصنعوا الحدث في بيئتهم ومحيطهم. حلمهم الوحيد الوصول إلى نجومية عشاقهم المهووسين بهم. برك هي كاع في العالم واحد باش يولي شهيد لازم يقتلوه d'abord باش يولي شهيد. حنا l'Algérie كي تزيد شهيد.